هذه الناس ما تفهمش الكورة، سامحني مع احترامي ليهم، مع احترامي للناس هذوما ما عندهم حل، مش ما تفهمش الكورة، ils ont la mémoire courte. ستيف عملناه ال huitième وقت لعبنا لستيف، احنا ستيف عملناه الماتشنا في ستيف نخرجوا 3-0 في الماتش وستيف تبدا فرحانة. بالكش انا غلط، انا مانيش انا موجود، ما ضيعناش ماتشونا غادي، كنا نخرجوا رابحين 3-0. فما ماتش هو يتربح بال d'avance. انا خايف برشا من الماتش نتاع الواحد، خاطر جايني بعد رمضان، نهار اول نهار نتاع العيد، وشوف الماراثون اللي لعبناها احنا قبل الماتش هذاك. Il faut gagner ce match، معناها مثلا ما فماش كلام، ما فيش لعب، ماهوش ساهل، ça ne va pas être facile، mais احنا باش نمشيو للجزائر باش نربحوا، باش نروحوا ان شاء الله ال qualification نتاعنا من الجزائر من 5 juillet، c'est très important. معناها القرعة اللي يقول لك القرعة سهلة، c'est que بعيد برشا على الواقع نتاع الكورة، ما ثماش قرعه سهلة. عملناو c'était la même chose، راهو انا يحكيوا لي الملاعبيه ويحكيوا لي المسؤولين، فرحنا وفرحه في ال vestiaire وقت جات ستيف، هاي خرجتنا ستيف، هاي خرجت جاتنا لهنا وكانت خير منا هنا، peut-être احنا غاديك خير منهم، لعبنا خير، mais هنا لعبت لنا بال contre و ils ont créé beaucoup d'occasions de but. راهو الكره réalisme، ماهيش كلام بركة، راه فما réalisme. Ça ne va pas match facile، ما فما حتى ماتش في les quarts de finale كل سهل pour n'importe quel واحد. هاك شفت الرجاء انت الاولانية في ال groupe، عملت ماتش كبير ديربي، خسرت 3 البارح، 3 3-0 3-0 en 25 minutes. راهو الاولانيين، راهو مش ماتش ساهل في الكورة راه.